السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه. يا أهلا، ده مين؟ ده من نور أول حد ما شاء الله وجاده. أهلا بكل الأحبة، الناس اللي ما شاء الله دخلوا سريعا وبدأوا بالتعليقات. مساء الخيرات عليكم جميعا، ويا رب يجعل كل أيامكم جنات ونعيم على الدوام. أنا معايا موبايل تاني عشان ما اقعدش أقرب. ايه الاخبار؟ وحشني وحشني وحشني. اهلا محمد وساره وحسن وفلول، اسماءكم جميله قوي. هو انتوا بتحطوا يعني اكواد للاسماء ليه؟ طيب عموما اهلا انجي، اهلا لامي، اهلا انجي، ربنا يوفقك يا رب. واهلا برانا وجنة وكل الاحبه، اخباركم ايه؟ بصوا بقى، هنتكلم عن الخوف. عايز اقول لكم جالي كمية رسائل وايميلات من الناس وقصص يعني يتألف فيها كتب عن الخوف ومشاكل الناس مع الخوف وعاملين ازاي. ولكن اهلا محمد، وحشني، واهلا سوسو. طب انت الاسم دي طيب، ما علينا. المهم فانا قررت النهارده، يعني انا بصوا بقى، هنتكلم النهارده، بكره الخميس وبعده الجمعه. ايه رايكم نطلع كمان بكره ولا نطلع الجمعه؟ قولوا لي كده اقتراحاتكم، نطلع بكره وبعده ولا لا بكره او بعده؟ يعني ايه المناسب ليكم؟ اللي شايف ان الخميس نطلع تاني يقول لي اوكي، واللي شايف ان الجمعه افضل يكتب جمعه. اللي شايف الخميس يكتب خميس، لا مش خميس وجمعه. اللي شايف خميس يكتب خميس اللي هو بكره، واللي شايف جمعه يكتب جمعه، وعشان نقرر وبعد كده هنعلن ان شاء الله. ف ميدو بيقول لي لو حكيت لك حكايتي عن الخوف انت نفسك اللي هتخاف يا راجل. اهو بسبب القناعة دي الخوف هو اللي هيكون يعني انت كده كأنك بتقول له اهلا يا خوف امسك فيا واوعى تبعد ابدا، فانت كده يا راجل حرام عليك. خميس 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 خميس، معظم الناس خميس خميس، نوف خميس، سيرين خميس، احسن احساس نور جمعة، تارا جمعة وساعة متأخرة، سعود خميس، سارة جمعة، ساجة خميس، رجا. طيب هشوف كده الشباب. في حد كاتب بكرة خير البر عاجله، ف جمعة وسبت عطلة. طيب خلينا نشوف، يعني في الغالب شكلها خميس كده. على اخر اللايف هيكون الشباب جابوا لي حصر بعدد الناس، وهقول شوفوا لي كده بس مين اكتر، خميس ولا جمعه، وهنقرر في الاخر. اكون قررت اذا كان خميس ولا جمعه ان شاء الله. المهم، فقلنا هنتكلم ان شاء الله عن الخوف. هنتكلم عن الخوف وعن بعض يعني الرسائل بتاعته، لان انا عندي قناعه ويمكن بنتكلم عنها كتير، ومعظم اللي بيتكلم في الوعي بيتكلم في الحته دي، ان كل شيء بيحصل لك في حياتك سواء سلبي او ايجابي على فكره له مسج او له رساله بتوصل لك. طبعا بعض الناس بلغوا قوي وافوروا في موضوع الرساله، بقى الموضوع عنده عباره عن هس ان انا خلاص لو ما عرفتش الرساله يعني خلاص هتبقى حياتي واقفه ولازم اعرف والكلام ده. فانا هتكلم بشيء من التعمق شويه ان شاء الله. الخوف بيحصل ليه، ازاي تتعامل معاه، اقسامه عباره عن ايه، وهحاول قدر الامكان، لان يعني انا دايما زي ما قلت لكم بحب افيد اكبر عدد من الناس بطريقه سلسه. اللي شايف ان هو يعني مش قادر يحصل على الدوره مثلا او يستفيد منها، فان شاء الرحمن اللايف ده انا هسجله وهنزله على الصفحه بتاعتي على اليوتيوب، ويمكن هتبقى دي اول مره انزل عندي على اليوتيوب بتاعتي فيديو من الانستجرام. هنعمل كمان حلقة تانية يوم الخميس او الجمعة، يا بكرة يا بعده هنقررها، وهنعمل كمان 2 لايف تانيين، بحيث يبقى انا عملت 4 لايف عن الخوف، اجمع فيه اكبر قدر ممكن بحيث افيد الناس قدر الامكان ان شاء الله. طيب اهلا بيك يا محمد، واهلا بكل الناس. ياسمينة ابو الخير اهلا بيكي، واهلا بسجدة. انا مش هقعد اقول اسماء كل النااس، خلينا ندخل في الموضوع بعمق دلوقتي. هو الخوف عبارة عن ايه؟ وعايز اقول لكم مفاجأة شوية كده قد تكون غريبة على بعض الناس، ان ناس كتير فاكرين ان الخوف عبارة عن مشاعر، ولكن الخوف مش مشاعر. ولو انت مش مدرك الحتة دي
ما بتعرفش تتعامل معاه صح. لو انت مش عارف ان الخوف ما هوش مشاعر، هتبقى انت مش فاهم ايه اللي بيتم. الخوف عملية عقلية، عشان كده هو فعل. في فعل اسمه يخاف. ممكن اقول لحد خاف. يعني ايه خاف؟ لو انا النهارده بقول لابني خاف من النار مثلا، يبقى انا بقول له فعل اهو، هيعمل فعل. مش معناها في مشاعر تطلع، لا، خاف من كذا. لما تقول واحد يا اخي خاف ربك يا اخي، فخاف ده فعل. يخاف، انا ممكن اقول انا خفت، ده فعل ماضي. فخاف يخاف خف، ده فعل امر، او خاف مثلا. وبالتالي هو فعل، هو عمليه. الناس لما يفهمون ان هو مشاعر بيلخبطوا الموضوع في العقل، وبالتالي مش بيعرفوا يتعاملوا معاه صح. فاول معلومه ان الخوف عباره عن فعل بيحصل داخل النفس او في العقل، بيؤدي الى مشاعر مؤلمه، ماشي، لكن مش هو المشاعر. خلاص كده؟ فلما انت تبقى فاهم ان اللي طالع في احساسك ده هو ناتج عمليه انت بتعملها، وفهمت العملية دي بتتم ازاي، هتعرف تتعامل معاه بصورة سوية وبصورة سليمة. خلاص كده؟ رقم 2، عايزين نقول ان في حاجة اسمها خوف طبيعي فطري، ربنا سبحانه وتعالى مودعه جوانا، وهو طبيعي عشان يخلي الناس، عشان الناس تحمى من المشاكل السلبية او من الاحداث السيئة. وفي خوف اللي احنا بنسميه في علم النفس بقى مرضي. الخوف الطبيعي زي ايه؟ انا النهارده مثلا معدي الشارع وفي عربيات بتجري بسرعه، لازم احس بخوف عشان يدفعني ارجع. ممكن يبقى عندي امتحان وانا طالب كسول بقى، او الطلاب الحلوين بتوع اليومين دول قاعد نايم، بنسميها في مصر نايم في العسل نوم، ويبدا قبل الامتحان، واول ما يبدا وقت الامتحان يقرب يبدا بقى ايه، يحس بهذه المشاعر علشان تحفزه ويتحرك. حلو كده؟ طيب، هو احنا قلنا مشاعر، طب انت ولا هو فعل؟ ايه اللي بيتم بالظبط؟ ركز معايا كده بقى. اي عملية انت بتعملها في عقلك عبارة عن رفض شيء مستقبلي، هي اللي بتولد هذه المشاعر السلبية. يبقى الخوف هو عملية رفض فعل مستقبلي او شيء مستقبلي. هعيد تاني كده. الخوف هو عملية رفض شيء في المستقبل، فبيولد المشاعر دي. فكل ما الرفض اللي جواك اللي انت بتعمله زاد، كل ما المشاعر السلبية زادت. خلاص؟ يبقى انا عشان اتحكم في هذه المشاعر واقللها، مهم اعمل ايه؟ مهم اتحكم في عملية الرفض دي. لو انا قدرت اتحكم في عملية الرفض وانزلها لغاية ما اخليها مش مرفوضة في عقلي، يعني عقلي مش عامل عملية الرفض اصلا، المشاعر دي مش هتطلع نهائي. هدي مثال. النهاردة مثلا واحد بيقال كده، بيسموها ان هو بيخاف يتكلم قدام الناس، او بيخاف ان هو بعض البنات، يعني الايميلات اللي انتوا بعتناها لي، انا النهارده قررت انا هتكلم شويه حاجات عمليه تعملوها، وهبدا بقى اليوم اللي هنحدده، لو هنحدد الخميس اللي هو بكره او الجمعه، هنشوف حد من الشباب او البنات اللي باعتين الاسئله، وهنعمل معاهم جلسه على الهوا ان شاء الله، عشان تبقى حاجه عملي وتشوفوا نتيجتها باذن الله. يبقى استفدت اكتر من اللي احنا خدناه النهارده، وتشوفوا واحنا بنطبقه. اللي بيحصل ايه النهارده؟ مثلا واحده تقول لي، يعني في بعض الناس كاتبين ان احنا خايفين نتجوز لان شفنا افلام كتير بتتكلم بقى عن عمليه الجواز، واثناء العمليه اللي بتحصل ما بين الزوج والزوجه، ويعني عمليه فض غشاء البكاره، يعني مؤلمه وصريخ وبيقعدوا يصرخوا، او لو حصل اغتصاب الموضوع بيكون مؤلم، او لو اتطلقوا بيبقى مرعوبين وحاله من الرعب والفزع بتتم. بعض الناس يقول لك لا، ده انا بخاف ان انا اعمل حاجة عشان افشل في الناس، او ممكن افشل فالناس تتريق عليا. واحد تاني يقول لي لا، ده انا خايف اني مثلا اطلع عندي في مقابلة شخصية وعندي وظيفة او فرصة كبيرة جدا اعمل بزنس واعمل شغل، ولكن انا خايف اقدم عشان ما بعرفش اتكلم وبحس برتبك، وبيحصل بعض الاعراض اللي بتتم. فالاعراض دي بتتم لما يبقى في عقلك رفض. يعني لو جينا النهارده اللي مثلا قالت انا خايفة من عملية الجواز او خايفة من عملية الخلفة، هتلاقي في الغالب في العمق انا رافض الألم. فرفض الألم، لان دي عملية العقل بيعملها، لما نرفض الألم بقوة بيولد لي هذه المشاعر. انا لسه بتكلم
عن تفسيره والخوف بيحصل ازاي، عشان بعد كده نعمل عملي، تبقى واحنا بنعمل العملي تعرف تتعامل معاه صح. رقم 2، واحد النهاردة خايف يعمل انترفيو مع بعض الاشخاص او يطلع يقدم احيانا في المدارس او الجامعات او بعض الشغل، يبقى عندك وظيفة او عندك مهمة انك تطلع تعرض مشروع قدام مجموعة من زمايلك او قدام حضور، فهو خايف يغلط عشان ممكن يقيموه، فهو خايف من رأي الناس. إذا هو في العمق بيعمل عملية اسمها أنا أرفض أن يراني الناس بغير الصورة اللي أنا متعود عليها. أنا خايف يشوفوني مختلف، أنا راسم شكل معين وصورة معينة، البرستيج بقى، أو في الخليج بيسموها الكشخة بتاعتي أو الصورة اللي أنا عايز أبقى عليها، فأنا رافض أن هذه الصورة تتغير أمام الناس. رفضك ده هو اللي بيولد المشاعر السلبية اللي احنا بنطلق عليها بالعامية خوف. حلو، دي جزئية لازم تبقى عارفها. الجزئية التانية ان الخوف ده الناس بيسقطوه بس على المشاعر، فانا عايزك بقى تكتب، هات ورقة وقلم كده عشان هديك معلومة مهمة قوي هنتكلم فيها في اخر الفيديو على حاجة عملي، تمرين عملي ازاي تفكك الموضوع بصورة سريعة ان شاء الله. فاكتب الاول ان انت العملية الكاملة بتاعة الخوف عبارة عن 3 أجزاء. هعيد تاني، عملية الخوف نفسها عبارة عن 3 أقسام، 3 أجزاء. لو أنت مش واعي ال3 دول هتبقى منجرف وعايش في الخوف قد تكون فترة طويلة من حياتك. أول جزء هي الأعراض البدنية أو الحسية، عرق بيحصل في الايد، رجفة، خفقان في القلب، ضيق في الصدر او النفس، تحس انك عايز تشيل هدومك مش قادر، احساس بالدوخة، دوار، ضغط القلب، الكلام ده، النبض، دي بنسميها اعراض بدنية، دخل معاها الاحاسيس والمشاعر. حلو كده؟ يبقى رقم 1 الاعراض البدنية او الحسية. حلو. رقم 2 السلوك اللي انت بتعمله، ده كله داخل العملية. انت لما تكون في الحالة دي ايه السلوك اللي بتعمله؟ في الغالب هيكون سلوكك هروب. وركز معايا بقى، سلوك الهروب من اقوى محفزات الخوف وزيادته. كل ما تعمل سلوك هروب ايه اللي بيحصل؟ الخوف بيزداد والعملية بتزيد اكتر وتتفاقم. هتلاقي كل الناس، ويمكن لما بنشوف حتى في الجلسات اللي بنقابلها والناس اللي بنقعد معاهم، كل اللي بيعمل عملية السلوك دي اللي هو الهروب اقصد، كل ما كان الخوف عندهم بيزداد وكل سنة بيزداد عن اللي قبلها. فهتكتب السلوك ايه اللي انت بتعمله اثناء العملية دي. رقم 3 الافكار والقناعات اللي عندك. يبقى قسمناها ل3 حاجات، فككنا العملية. اللي خد كورس الأمان التام هتلاقيني عامل تمرين عملي ازاي تفكك عملية الخوف، وهتلاقيه في العملي كمان. فده أنا أقصده. يبقى رقم 1 المشاعر الحسية اللي انت حاسسها أو الأعراض الجسدية. رقم 2 السلوك اللي انت بتعمله. رقم 3 الأفكار والقناعات اللي في عقلك في التوقيت ده. خلاص؟ هنقسم الخوف ل3 حاجات دي، وهنتكلم بعد شوية إن شاء الله في العمل اللي تعمله ازاي علشان تتعامل مع كل واحدة على حدة. بالمناسبة اول ما عقلك يفكك ال3 ويبقى شايفهم هيعرف يتعامل صح مع العملية نفسها وهيلغي مشاعر الخوف الرئيسية. بس في حتة مهمة لازم الفت انتباه الناس ليها، لان شفناها حتى، يمكن انا يعني حاليا بنتقي بعض الناس عشوائي كده من اللي اخدوا دورة الامان التام، وبتصل بيهم اشوف ايه الاخبار، الكورس اخباره ايه النتائج. ففوجئت بحاجة غريبة قوي. فوجئت ان هم بيقولوا احنا كنا، يعني في بعض الناس لما تواصلت معهم، انا خدت الكورس بدافع الفضول، عايز اطور من نفسي اكتر، فعايز ابقى عايش امان اكتر، وكنت بحسب ان انا ما عنديش خوف. لما بدأ يطبق ويخش في الجانب العملي بدأ يكتشف ان في خوف مدفون من زمان. فانا هنا عايز الفت الانظار لحاجة مهمة جدا. في عندنا في علم النفس بنسميه كده، لما يكون حد عايز يقدم على شيء، اما انه بيقدم على شيء بدافع الحب او بدافع الخوف. عشان كده في علماء نفس كتير بيقولوا ان الحب عكسه الخوف. حلو كده؟ يعني الخوف عكسه الحب. خلاص؟
لو خدوها من ناحيه الاحاسيس اللي بتحسها او المشاعر اللي بتحسها، ولكن هنرجع لدي بعدين. فاللي بيحصل ايه بقى؟ اللي اتربى من صغره على طريقه تربيه من الاهل، وطبعا انا اعذر الاهل لان الاجيال القديمه او الجيل بتاعنا والجيل اللي قبليه واللي قبليه، ابائنا وامهاتنا ما كانتش المعلومات النفسيه متاحه، فهم كانوا بيطبقوا اللي متعودين عليه، ودي قناعاتهم ودي تربيتهم، وربنا يا رب يبارك فيهم، هم عملوا اللي عليهم حتى وان اخطاوا ياخدوا ثواب اجتهادهم في اللي بيعملوه. لكن انا بتكلم بقى الان لو في بيشاهدني اباء وامهات بيربوا دلوقتي اولادهم، اللي بيربي ابنه على الدافع بالخوف، يعني اقول له ذاكر والا همنع منك كذا وهمنع منك كذا، او لو ما عملتش الواجب هضربك، او بص ده كل لو ما كلتش هعمل لك كذا وهعمل لك كذا وهعمل لك كذا. الطريقة دي في التربية بتغرس من بدري في طفولة البني آدم مشاعر الخوف أو طاقة الخوف بقى. طاقة الخوف دي عايز أقول كلمة إيجابية، خدوها مني، إيجابية بس من ناحية تانية، أغبى وأضر وأشد وأسوأ شيء بيأثر في الجسد. طاقة الخوف أغبى وأسوأ وأشد وأضر شيء بيأثر في الجسد، وبتتخزن في الجسم وما بتروحش إلا لما تنفس عنها، بأنك تحس المشاعر أو لما تكبر وهي متراكمة عن طريق جلسات أو عن طريق دورات تدريبية. تعرفها يعني وتعملها مع نفسك. يعني انت مش لازم تروح لحد يعملها لك. عشان كده انا بحب اعمل الدورات التدريبيه في الاكاديميه، ان انا بدربك انت ازاي تعمل لنفسك، فانت ادرى بقى بحسب الكميه الخوف اللي انت حاسسها جوه، تستمر مع نفسك يوم 2 5 10 شهر 2 لغايه ما تقضي عليها وتنسفها، بتبقى فهمت الطريقه وعرفتها ازاي. اللي بيحصل ان انت تخيل كده مثلا طفل صغير ابوه بيقول له بص انا النهارده يعني شكلي هضربك، ولو ما عملتش كذا وكذا وكذا هضربك ضرب جامد جدا، او هديك علقه سخنه، او ايا كان بقى بتسموها ايه، هموتك او بقتلك قتله، بعض الناس بيقولوها كده، بقطعك قطيع. المهم، فالولد قاعد مرعوب وقاعد مخضوض وقاعد في حاله من الرعب، لان بابا هيضربني، لو انا ما عملتش كده هيعملني. انت متخيل كام دقيقه؟ ده انا كده متفائل قوي. كام ساعة الطفل قاعد حاسس الرعب ده كله بيتخزن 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 بيتخزن، ويبدأ ينفذ في أعضاء معينة في الجسد، يوم بعد يوم وشهر بعد شهر، سنة بعد سنة. بيجي بعد فترة ناسي الكلام ده وفاكر إن ما عادش عنده خوف. اللي بيحصل بقى إن الخوف، يعني تقدر تعرف الخوف اللي عندك، هديك تيست بسيط اعمله مع نفسك كده، عشان لو انت لقيت عندك الموضوع ده لازم تاخد يعني حل جذري مع المشاعر دي. لما حد بيخضك، الطبيعي لو انا اصلا قاعد دلوقتي بتكلم وقام واحد دخل عليا فجأة فاتخض، ده طبيعي. لكن الخضة بتلاقيها وجعت وبطنك قلبت والمشاعر بقت زيادة، ويقعد قلبك يدق بفترة تتعدى 4-5 دقايق، يبقى كمية الطاقة المخزنة في الخوف اللي من زمان كتير قوي. على حسب بقى حجم الخضة بتاعتك، لو حد دخلك فجأة عمل لك الخضة دي، على حسب رد فعل جسمك، على حسب دق قلبك، على حسب بتحس ان روحك اتسحبت والكلام ده، كل ما كانت الخضة مبالغ فيها كل ما كانت دليل او اشارة ان كمية المخاوف او الطاقات المخزنة في الخوف في الجسد كتير. ده بيعمل ايه بقى؟ وركزوا كويس قوي بالله عليكم، عشان الناس اللي اخدوا كورسات بقى في التنمية البشرية او في الجذب او في الطاقة او في الكلام ده، ركز معايا. اللي عنده خوف بيبقى بيتحرك زي ما قلت لكم، الدافع بتاعه هو الخوف، بنسميها بعيدا عن. اللي حضر قوة كلمة التفكير هيبقى فاهم انا بقول ايه. بعيدا عن، يعني ايه بعيدا عن؟ يعني انا مثلا خايف من الفقر. انا خايف من الفقر، والدولة دلوقتي اللي انا فيها ايا كان بقى، انا ما اعرفش انت بتكلمني مين، المؤشر الاقتصادي مش عاجبني، او الدنيا بدأت تقع في الماديات، فانا سمعت ان في كورسات عن التنمية البشرية او عن الجذب
بتعمل الكلام ده، ركز معايا. فالخوف هو الدافع اللي بيحركك. هم دول اللي انا لاحظت. يعني انا دايما بحب ايه لما اعمل كورسات او دورات، لاني هدفي افيد اكبر عدد من الناس، باخد دايما اسئله واشوف يعني انفستيجيشن كده من الناس عشان اعرف بالظبط كميه اللي استفادوا او نسبه الناس اللي استفادوا من الكورسات قد ايه. يعني اقول لكم معلومه احنا درسنا في سيكولوجي، حاجه اسمها المنحنى الاعتدالي. المنحنى الاعتدالي هو عباره عن منحنى بنسميه 75% متوسط، 12.5% زياده قوي، و12.5% قليل. خلاص، طول ما الناس في ال 75% اوكي معقول. اللي استفاد قوي ده ما يعني دي بتبقى حالات بنسميها فذة او نادرة. و12.5% اللي هو ما استفادش خالص، زي ما دخل زي ما خرج، ما بنهتمش بيها قوي، لان ده في اي شيء هتلاقيه بيحصل. لما نلاقي نسبة ال 12.5 عمالة تزيد يبقى في اخطاء. فانا من خلال الجلسات اللي على الاكاديمية بقى والكورسات اللي على الاكاديمية بنتقي بعض الناس اللي حتى بنحسهم الكورس اسئلتهم لسه ما شافش نتائج الكلام ده، بحاول اخد منهم مكالمات مطوله كده اعرف. لاحظت بقى بكثره ان معظم اللي كان الخوف بيحركه ورايح ياخد كورس او يحضر محاضره عشان يحقق هدفه، ركز معايا، عشان يحس بالامان، ما بيجيبش نتيجه. بل بالعكس، بتلاقي دايما الاحداث او اللخبطه اللي في حياته عماله تزيد. يعني من الاخر اللي بيخاف منه بيزيد. يبقى هو عمال ياخد الكورس ويعمل التدريبات، بس المشكله ايه بقى؟ ركز معايا كده. المشكله ان مشاعر الخوف او الطاقه بتاعت الخوف متخزنه جوه، والطاقه دي موجوده اصلا حتى لو انت مش حاسس بيها. فانت بتاخد الكورس وبتعمل التمرين يا سيدي 5 دقايق، هتبقى انت رائع. مثلا عملته 10 دقايق، عملته مثلا ساعة، ماشي، انت راجل ما شاء الله بتطبق رائع جدا، وعملته ساعة كاملة، حلو. بقيت اليوم بقى وانت نايم وانت صاحي، ايه اللي بيحصل؟ طب لما تجيلك فكرة سلبية، ما هو من ضمن مؤشرات ان طاقة الخوف جوه زيادة، ان انت دايما قلقان، دايما خايف من بكرة، دايما اقل شيء ممكن يخوف بيقلب معاك بمشاعر زيادة شديدة قوي. حتى لو انت متأخر، عارفين بعض الناس اللي الخوف عندهم زيادة، لو هو رايح مشوار ومتأخر تلاقيه بدأ يرتجف وبدأ يعرق. الجسم عايز ينفس الطاقة دي. فالطاقة دي طول ما هي جوه بتعمل ايه؟ بتجذب عكس اللي انت عايزه. هعيد تاني، كل ما طاقة الخوف بتكون موجودة بتجذب عكس اللي انت عايزه. حلو. وبالتالي حول النهاردة، يبقى ده جزء عملي هنتكلم فيه تاني. حول النهاردة اهدافك، بدل ما تبقى رايح للهدف علشان تحمي نفسك وتأمن نفسك، يعني الخوف اللي بيحركك، لا، انت اسأل نفسك سؤال، وهات ورقة وقلم واكتبوا التمرين ده مهم قوي. هات ورقة وقلم واسأل نفسك سؤال. لو انا النهاردة حاضر اللي بيقول لي احفظ البث، حاضر احفظه باذن الله، بس ركزوا معايا دلوقتي الله يخليكم عشان انا عايز تستفيدوا اكبر استفادة من اللايف ده. هات ورقة وقلم واكتب اللي هقوله ده. اسأل نفسك كده، قول لو انا، شوف الاهداف اللي عايز تحققها. اكيد في اهداف الان في دماغك حاضرة. ممكن يبقى هدفك ازود دخلي، ممكن يبقى هدفي اتجوز، ممكن يبقى هدفي ان انا اخلف، هدفي ان اربي عيالي. ابحث في العمق ورا الهدف ده. لو قفشت بقى ان انا عايز ازود دخلي عشان انا خايف ان انا ابقى في يوم من الايام محتاج فلوس، او عايز اتجوز عشان خايفة من العنوسة وخايفة يبقى شكلي وحش قدام الناس، يبقى الخوف اللي بيحركني. انا عايز النهاردة اخلف عشان خايفة ان انا لما اكبر ما يبقاش عندي عزوة كده واولادي يبقى حواليا، يبقى الخوف اللي بيحركني. انا عايزة اولادي يبقوا رائعين وتربيتهم رائعة عشان خايفة من كلام الناس ويقولوا لي بقى انت ما بتعرفيش تربي. لان بعض النساء للأسف بيعتبروا قيمتهم الذاتية من نجاحهم في التربية، او من نجاحهم في ان انا بقى ابين ان انا ابني صح وبيعمل صح، فانا قيمتي كده بقت رائعة. لو ابني ما بقاش بيعمل حاجات صح يبقى انا كده ماليش قيمة. يبقى هنا الخوف اللي بيحركني. يبقى التمرين عبارة عن 1، ايه الاهداف اللي انا بعملها في حياتي؟ رقم 2، اسأل نفسك بصدق،
انا ايه اللي بيحركني تجاه الهدف ده؟ في الغالب زي ما اتفقنا هتلاقي الخوف اللي بيحركك. خلاص؟ طيب لما تكشف الموضوع ده، السؤال رقم 3 هو ايه؟ طب لو انا حققت الهدف ده والهدف ده والهدف ده وبقيت حاسس بأمان واطمئنان، خلاص حققت الهدف المادي وبقى عندي دخل رائع، حققت الهدف بتاع الزواج وبقى عندي شريك حياة رائع سواء ذكر أو أنثى، وحققت الهدف بتاع الأولاد، حققت الهدف بتاع جسمي، لأن بعض الناس عاوزين يخسوا عشان خايفين من شكلهم قدام الناس، بعض الناس عاوزين الحبوب اللي في وشهم تروح عشان خايفين من شكلهم، بعض الناس عاوزين يشتروا لبس شيك عشان خايفين يبقوا أقل من اللي حواليهم. الخوف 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 الخوف، ودي مصيبة العصر اليومين دول، هو الخوف. كله الخوف اللي بيحركه للأسف، وده اللي مدمر، وده اللي بيخلي الناس ما بيحققوش النتائج من الكورسات أو التدريبات. المهم، يبقى رقم 3 بقى، هسأل نفسي سؤال: لما أحقق كل الحاجات دي هبقى حاسس بإيه؟ وغمض عينك واستشعر المشاعر. خلاص؟ أنا حققت ده وحققت ده وحققت ده وحققت ده. لما أحققهم كلهم هبقى حاسس بمشاعر راحة، سعادة، أمان، اطمئنان. ساعتها بقى هتبقى أهدافي إيه؟ حلو كده؟ لما أنا أحقق الفلوس، أحقق الجواز، أحقق الشكل الحلو، اللبس الحلو، العلاقات، الأولاد، بعد كده بقى هتبقى أهدافي إيه؟ هي دي الأهداف الحقيقية اللي المفروض تكون أنت بتسعى إليها بحب. ولو أنت بتسعى إليها، الحاجات التانية هتظهر في حياتك بمنتهى القوة. خلاص؟ يبقى هتوصل للمشاعر فتحس بالأمان، يطلع لك الأهداف الصح، فهتكتشف انك كنت عمال تضيع وقت في اشياء كتير. طيب خلاص، يبقى انت عرفت الاهداف الكبرى المفروض تعملها. خلي بالك اقول لكم على سر، يعني بعض الناس في الدورات التدريبيه بسالهم، بقول لهم لو بقيتوا اغنياء، يلا قول لي كده ايه الرقم اللي تتمنى يكون دخلك في الشهر؟ ممكن حد يقول لي مثلا 500,000، واحد يقول لي $1,000,000. اقول له حلو قوي، لو بقى معاك $1,000,000 هتعمل ايه؟ يقول لي اعمل ايه؟ اسيب الشغل واروح بقى اتفسح واسافر واخرج واشتري واعمل. اقول له حلو، يعني انت اساسا بتشتغل عشان تأمن نفسك. بقى الشغل امان، وطالما الشغل امان والله وانا بحلف بالله عمر ما هيجي لك الفلوس اللي هتكفيك. يعني الخوف موجود برضو. هعيد تاني وركزوا الله يخليكم، لو شغلك هو مصدر الأمان، أو المنصب هو مصدر الأمان، أو الزواج هو مصدر الأمان، أو شريك الحياة هو مصدر الأمان، والله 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 ما هيرضيك، وهيجي عكس اللي انت عايزه. لأن هنا معناها الخوف اللي بيحركك، وطالما طاقة الخوف اللي بتحرك هو ده اللي بيسبب الجذب السيء، أو إنك لما يحصل لك الشيء تفقد متعته والدنيا بتلخبط. وده في لو جه، لكن في الغالب ما بيجيش. خلاص؟ تقعد مع نفسك بقى وتبدأ تشوف ايه الجانب الإيجابي لما تعمل الهدف ده. يعني اللي لقى نفسه، لو أنا النهاردة لقيت نفسي بشتغل عشان أأمن نفسي، عشان خايف إن ما يكونش معايا فلوس، حول تفكيرك من التفكير السلبي لان انا عشان ابقى انسف الخوف وابقى عندي امان، لاني يبقى معايا فلوس عشان اعرف اصرف على عيلتي كويس واحس بمشاعر الايجابيه. يبقى كله الحب اللي بيحركني. حط اهداف ايجابيه نحو مش بعيدا عن هعمل كذا وهطور من نفسي كذا، وهبقى هاخد مثلا يعني دورات تدريبيه في كذا عشان ابقى عندي مهاره، ممكن في قياده طياره مثلا، او في اني اجيب سياره يعني تخليني مرتاح، ابقى في السياره مع اولادي مستمتعين، التكييف شغال، مستمتع بشكلها، انا بحبها. يبقى بقى شوف، وانا بوصف انت حسيت براحه، يبقى حولت الهدف بتاعك بدل ما كان بعيدا عن او الخوف اللي بيحركك الى نحو. حلو كده؟ اعمل ده، هتلاقي بعد شوية كل مشاعر الخوف بدأت تتلاشى من حياتك. ده رقم
واحد، او تمرين رقم واحد في ازاي تكتشف هل الاهداف اللي انت بتعملها خوف اللي بيحرك ولا حب اللي بيحرك. حلو. اللي في خو... اللي, بيخ... اللي الخوف بيحركه، صدقوني بيبقى الاكتر. لو جينا نقيس كده نسبة المشاعر اللي هو عايشها، هتلاقي اكتر المشاعر اللي هو عايشها يا مشاعر اللي احنا بنسميها خوف، يا مشاعر اللي احنا بنسميها حزن. وبالتالي الدنيا بتلخبط معاه وبيجذب سلبيات، لان دول طاقات سلبيه اصلا. فطالما الطاقه السلبيه موجوده، ازاي الخير هيحصل؟ او ازاي الحاجه الحلوه اللي انت عايزها هتحصل؟ حلو كده. رقم 2، ودي جزئيه مهمه قوي، عشان كده ركزت فيها حتى لما كنت بتكلم في الدوره. ازاي تتعامل مع الخوف القديم المتراكم؟ لو انت بقى دارس هيبنوسيس او دارس TLT او دارس طاقة، هتركز على مراكز الطاقة زي مركز السرة او مركز الطحال، وتنفس كل الطاقات دي اللي من يوم ما اتولدت او من يوم ما كنت وانت صغير اتخزنت. بس اللي مش دارس طاقة يعمل ايه؟ او اللي ما خدش الدورات دي يعمل ايه؟ هديك تمرين بسيط جدا اعمله. بس مهم قبل ما تعمله تبقى عارف حاجة مهمة جدا جدا. ايه هي؟ ان طاقة الخوف علشان تخرج ليها مشاعر، ليها احساس، ليها طعم. فانت تقبل الطعم ده عشان تخرجها وبالسلامة وما شوفش وشك تاني. هي ليها طعم. يعني احنا بنقول كده في الطاقة ان الجسد المادي اللي احنا عايشين فيه، النفس يعني مجازا جواه، بس هي مش لازم احدد لها مكان دلوقتي، بس مجازا جواه خلاص. والنفس ليها طاقة، فالطاقة عشان تخرج بتعدي عن طريق الجلد. حلو كده. لما تعدي عن طريق الجلد ايه اللي بيحصل؟ الجلد بيحس المشاعر دي. فلو هي مشاعر، لو هي طاقة ايجابية بتحس مشاعر راحة، لو هي طاقة سلبية بتحس مشاعر ضيق او حزن او خوف. طيب انت جواك طاقة سلبية دلوقتي وحضرتك رافض تحسها، يعني بتكتمها جوه. طب هتخرج ازاي؟ هتروح من عندك ازاي؟ هتختفي ازاي؟ وبالتالي كل ما تبقى حاسسها وعايشها، كل ما هتنفس عنها وتخرج بقوة. طب اعمل ايه بقى؟ ابدأ فكر، يعني ارجع بذهنك كده وعيد، شوف اكتر موقف في الماضي زمان حصل لك وكنت مرعوب منه وخايف منه. ركز معايا، التمرين ده قد يكون مشاعره سلبية، ممكن تبكي، ممكن قلبك يدق فيه، بس هينفس كل الطاقة دي، هي مريح جدا بإذن الله. اسأل مع نفسك ايه اكتر موقف وانت صغير اتحطيت فيه وكان فعلا موقف رعب. اكيد هتفتكره، ولو مش فاكره اقعد مع نفسك جلسة هدوء كده واسترخاء 5 دقايق 10 دقايق، ارجع. ويا سلام لو افتكرت احداث من الماضي، يعني مثلا لو انت مش فاكر اقعد مع نفسك كده وحاول تتذكر اول يوم جابولك فيه شنطة مدرسة، اول يوم اتضربت من مدرسة في المدرسة او من مدرس مثلا، او زعق لك للدول اللي ما عادش فيها ضرب، اول يوم اتأخرت فيه وما روحتش او جبت فيه درجات مش كويسة. هتقوم ناقل الذاكرة لاحداث قديمة، فانت كده بقت الذاكرة فين؟ في الذكريات القديمة. وانت هناك كده بقى في الذكريات القديمة دي، قوم سائل نفسك سؤال: طب اكتر موقف كان مرعب امتى؟ افتكرت؟ اوكي. ما افتكرتش؟ يبقى ملوش علاقة بالمدرسة. تذكر ذكريات مع والدك ووالدتك زمان، اول مرة جابولك هدية، اول يوم احتفلت بعيد ميلادك، بحيث تنقل الذاكرة لاحداث في البيت مع بابا مع ماما. وانت في الذاكرة دي والاحداث دي، اسأل نفسك سؤال: اكتر موقف مرعب او مخوف كنت فيه في التوقيت ده في البيت امتى؟ هتبدأ الذاكرة تيجي. ما لقيتش؟ اتنقل للشارع، افتكر ذكرياتك وانت بتلعب مع اصحابك، اول مرة ركبت الدراجة، اول مرة سوقت سيارة. هات الشارع، هات الاصدقاء، هات العمل معايا. لو في جيش مثلا، لو في دولة كان فيها حرب، افتكر بعض الاحداث من الماضي لغاية ما تمسك موقف من مواقف الماضي القديم اللي كان فيه خوف. عيد النقطوم. لما تمسك الموقف بقى، غمض عينك، مهم تكون قاعد. يا سلام لو النور مطفي، ودي معلومة جديدة يمكن ما قلتهاش قبل كده. كل ما كانت الإضاءة ضلمة خالص، كل ما كانت الاستفادة من الخيال والطاقة أعلى بكتير. تبقى قاعد مغمض عينك أو النور مطفي، حلو كده، ورجع المشهد وعايزك تشوفه صوت وصورة
واحاسيس. يعني غمض عينك كده، يا سلام لو تذكرت كنت لابس ايه ساعتها، الجو كان برد ولا حر، عشان تركز في اكبر قدر من المشاعر. كنت بتعمل ايه ساعتها؟ كان نفسك هادي ولا بينهج؟ كان طولك قد ايه؟ واقف ولا قاعد؟ هيقوم جسمك مستحضر المشاعر. حس الخوف، بس المرة دي انت حاسس الخوف بإرادتك. انا اللي بطلعك يا خوف، ودي يعني اشارة مني ان انا اقوى منك يا خوف. انا اقوى منك وانا اللي بطلعك. انا هحس المشاعر عادي، ولو هتبكي انا هبكي عادي. حلو كده؟ ابكي، سيب كله يخرج، وتخيل الموقف وعيشه وحسه. بعد ما تحسه قول طز، خلاص انتهى، الحمد لله. انا كنت فين وبقيت فين؟ فانت تقوم بسرعة في العقل بقى، شايف صورة ليك وانت في الماضي، وشايف صورة ليك في الحاضر. حلو كده؟ في الماضي وفي الحاضر. هتقوم عايد المثال تاني او اللقطة دي تاني، الحدث تاني، هتلاقي فجأة مشاعر الخوف نزلت شوية. شوفوا تالت، مشاعر الخوف نزلت شوية، لغاية ما تلاقي فجأة بعد يومين 3 4، كل مرة اعمله 5 مرات مثلا، يومين 3 4، هتلاقي في اليوم الرابع او الخامس بتغمض عينك، بتفتكر الموقف، ما عادش فيه مشاعر. طب ايه الفرق بين التمرين ده واللي احنا بنعمله في حياتنا؟ ايوه، اللي احنا بنعمله في حياتنا ان احنا بنغمض عينينا، او احنا قاعدين سرحانين بنفتكر الموقف القديم، تيجي مشاعر الخوف تخرج نكتمها، نخاف، نغير الموضوع، بيحصل عملية الرفض، فتكتم الخوف جوه اكتر. فهمتوا قصدي؟ فلما تكتم الخوف اكتر المشاعر بتزيد. كأنك عارفين حلة الضغط، ضغط ضغط ضغط، فيقوم منفس مرة واحدة. فالتنفيذ ده بقى ممكن يبقى مشاكل في مشاكل عضوية، مشاكل نفسية، او ممكن يطلع التنفيذ في الفوبيات او حالات الفزع، ودي ممكن نتكلم فيها بعدين او انا قايلها في الكورس بالتفصيل. فاللي انا اقصده ان انا مهم جدا اكون مدرك بقى، كل مرة بجيب مشاعر من الماضي وبخاف منها بزودها، لكن لما اجيبها وانا ناوي دلوقتي، وخدها قاعدة كده، ايا كان درجة الالم انا هحسها واسيبها تخرج للابد. يلا بالسلامة، طز، كنا فين وبقينا فين. هتمسك موقف مع التاني مع التالت لغاية ما تخرج المشاعر دي. حلو كده؟ ده تمرين مهم قوي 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 تعمله عشان تتذكر الموضوع اللي في الماضي. يمكن انا يعني مش هقدر اغطي معظم الحاجات اللي في الكورس، يعني هقولها لك ازاي. هدي التمرين التالت اللي قلنا عليه من شويه عشان تبقى الصوره كمان اكثر وضوحا. الناس اللي المشاعر الخوف عندها بتبقى زياده قوي او بتبقى متفاقمه، يعني بتعمل اعراض زي عرق شديد، دق قلب شديد، كتمه، او احساس بضيق في النفس، او الكلام ده اللي بيسموها حالات الهلع او حالات يعني بسم الله الرحمن الرحيم، الاسم طار من دماغي. المهم، المشاعر دي بتحصل لما تكون انت رافض جدا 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 الموضوع يزيد. بيبقى الانسان عنده يعني بعضهم بيحصل له خوف من عملية الخوف نفسها، خوف من اعراض الخوف، يعني رفض الرفض، فهو اللي بيفجر الدنيا جوه. يعني تخيل كده، ركز معايا بالراحة، عقلك بيعمل الخوف او بيطلع المشاعر دي عشان ينفس عنها. انت رفضت شيء، ده رقم 1. فلما انت رفضته طلعت مشاعر، تقوم انت رافض المشاعر، يقوم طلع مشاعر زيادة، تقوم رافضها، طلع مشاعر زيادة. هم دول اللي بيخشوا في الدوامات دي. فلما يخشوا في الدوامات بتاعت الفوبيا دي بتزيد عندهم جدا، بتلخبط جدا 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 معايا. يعني بيحصل له، بنسميها بقى البانيك اتاك، بيحصل له اتاك، بانيك اتاك، اللي هي الحاله اللي بيبقى فاقد السيطره عليها. لا يمكن يحصل لك بانيك اتاك لو انت اصلا بتنفس عن الخوف وبتفككه. طيب نعمل ايه في التوقيت ده؟ انا قلت لكم من شويه المعلومه، هعيدها للي داخل جديد او لسه داخل دلوقتي. هتفكك عمليه الخوف ل3 مراحل او 3 اقسام.
اول قسم قلنا المشاعر الجسدية او الحالة الجسدية اللي بتتم، واكتبها في ورقة عشان تبقى مراعيها. رقم 2 السلوك اللي انت بتعمله. رقم 3 الافكار اللي عندك. اول حاجة هتعملها انك هتبدأ تدرب نفسك، انا هتقبل اي عرض جسدي يحصل ايا كان. انا بقيت فاهم يا جسدي ان ده تعبير عن كمية الطاقة اللي جواك. خرج، انا موافق، انا موافق، ايا كان اللي هيطلع مش مشكلة. مجرد قبولك للاعراض دي هيهديها جدا. ده رقم 1. رقم 2 السلوك. من النهاردة اوعى تسلك سلوك هروب. خدها مني قاعدة كده، عايزك تبقى طرزان بلطج. يعني ايه؟ انا النهاردة مثلا لقيت نفسي بيحصل لي بعض الناس بيحصل لهم بانيك اتاك لما يبقى الجو بيغيم او يحصل مطر او ما يحصل رعد في الجو. خلاص، ففي التوقيت ده انت بدل ما تعمل سلوك هروب، لان خلي بالك عقلك الدنيا بتمطر بره، حلو كده، ورعد شغال دو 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 دو، هتهرب تروح فين؟ فانت لما تسلك سلوك هروب انت بتلخبط العقل اكتر. يعني معلش انا اسف، هتنام تحت السرير ولا هتغطي نفسك ب 500 بطانية؟ فانت سالك سلوك مش منطقي للعقل، فبيزود الحالة من خوف يرفعها لدرجة رعب، لانك مديله سلوك مش منطقي. فهمت اقصد ايه؟ طب هعمل ايه؟ اول حاجة هعملها في السلوك ده ان انا هتعلم اواجه. طب هواجه ازاي؟ هتلاقي نفسك عاوز توصل للرقم 3 اللي هي الافكار. ايه افكارك اصلا عن الحالة اللي انت بتخاف منها او اللي بيحصل معاها البانيك اتاك ده؟ ممكن يكون مثلا تقول ايه، انا لو البانيك اتاك ده حصل لي ممكن اقع في الشارع، او ممكن يحصل لي مشكلة كبيرة، او يزداد ويتفاقم فيبقى شكلي قدام الناس وحش. هتلاقي في شيء مرفوض. ما انت معظم اللي بيحصل لهم بانيك اتاك هو بيحصل وبيعدي، يعني في الغالب بياخد له يعني المعظم 5 دقايق، زاد شوية ربع ساعة، نادر قوي لما يوصل لساعة. في ناس بيحصل لهم ساعة، بس نادر لما يوصل لساعة. فانت بتبقى في افكار طارئة في ذهنك ساعتها، ان انا خايف الموضوع يزيد، خايف يتفاقم، خايف قلبي يقف، خايف من الموت. ففي افكار كتير انت خايف منها. ساعتها لازم تعالج الافكار دي، امسكها حتة حتة بقى. افكار من الخوف من الموت، لازم تمسك عن الموت، تقرا عنه وتفهمه. افكار من الحساب والعقاب، لازم تفهم الموضوع صح، لان معظم اللي مرعوبين من الحساب والعقاب عندهم معلومات مغلوطة عن ربنا. والله وانا بقولها دلوقتي وربنا هيحاسبني عليها حتى لو كانت صادمة للناس. معظم اللي مرعوبين من الحساب والعقاب مرعوبين، هم ما بيعبدوش الله، انا اسف، بيعبدوا صنم تاني اتحط لهم في ذهنهم من اهلهم سموه الله. هعيد تاني، معظم اللي مرعوبين من العذاب والعقاب بالنسبة للدين هم مش بيعبدوا الله، هم بيعبدوا صنم اتحط في اذهانهم من ابائهم وامهاتهم او اللي علموهم الدين وسموه الله. ليه؟ لأن أشد أنواع العقوبات في الدين هي اللي عمال يقتل وعمال يخرب الدنيا وبيسعى في الأرض فسادا وإلى آخره. مش واحد مثلا كذب ولا واحد ما عرفش عمل كذا وكذا، يعني مش فاهم الدين صح، مش عارف يعني إيه الاستغفار، مش عارف إن ربنا غفور رحيم. يعني أنا هديك مثال بسيط. تخيل كده النهاردة أنا بقول لك أهو، دي مثال عشان الناس اللي عندهم رعب في الحتة دي. أنا النهاردة بقول لك أنا مديرك في الشغل، أو أنا يا سيدي عندي سلطة في منطقتك أو في بلدك، خلاص، وبقول لك اللي بيغلط هدخله السجن، ويعني هجيب نار كده وهقعد ألسوعه واحرق له في صوابعه حتة حتة، ويعني أطلع عين اللي خلفوه، ماشي، وهجيب أسياخ حديد وهدخلها في جسمه، ويعني أستمتع بعذابه وهو عمال يصرخ. حلو. وفي نفس الوقت بقول لك 500 حاجة لو انت عملتها مش هعمل لك كده. هقول لك يا عم تصدق، تعالى بس وقول لي انا اسف، شوف حد غلبان وساعده، اعمل خير، قل للناس حسنا، احسن الظن، كن من المستغفرين، اعمل قيام ليل وخليك بينك وبين ربنا اتصال كده. 500 حاجة قايل لك عليها لو عملتها هنسى الكلام ده. فانت ناسي ال 500 حاجة وايه، ومركز في البلاوي
عشان اللي قدم لك المعلومات الدينية قدمها ناقصة. قدم الجزء المرعب ونسي الجزء المطمئن. قدم الجزء عشان يخوفك. شوفوا بقى، رجعنا تاني، عشان دول بيستخدموا الترهيب، وانا بنصحها نصيحة ربنا هيحاسبني عليها وانت المسؤول. اختار. اوعى تسمع لأي حد بيكلمك دينيا او بيكلمك حتى علميا. يعني بعض الناس الان اللي متربيين على الترهيب دلوقتي، لما يجوا يتكلموا في الاكل الصحي او بيتكلموا عن الطاقة بيرعبك برضو. يقول لك اوعى تعمل كذا، ده بيحصل برضو. الرعب يا جماعة، هو في ايه؟ رعب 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 رعب. يعني انا مثلا بقالي فترة عمال اشترك على بعض المنتديات العالمية اللي بتتكلم عن الاشياء الفيجيتيريان او الاشياء الصحية او الكلام ده كله. منزلين رعب، يجيبوا لك صورة معرفش معدة وصورة قلب وصورة كذا. رعب. الرعب ما بيجيبش فايدة. اديكم مثال نفسي، وعايز اقول لكم دي حتة خدعة نفسية للأسف اللي عاملها صايع. يعني انا بتاع سيكولوجي اهو، بقول لكم صايع. عمركم شفتوا حد من اللي بيشتري سجاير شاف الصور المرعبة اللي على السجاير وبطل سجاير؟ الطريقة دي ما بتجيبش نتيجة، وأثبتت فشلها نفسيا في كل الأبحاث النفسية. هاتولي أم النهاردة أو أب النهاردة بيرعب ولاده على موضوع معين، ولو عملته هعمل لك، وبطلوه. بيعملوه، ولو انت بعدت هيعملوه من وراك برضو. النتيجة دي أثبتت فشلها. فاللي هيستخدمها في الدين زي قلتها، بتعمل رعب وبس. هيستخدمها في الصحة والأكل الصحي، هتعمل رعب وبس. هيستخدمها في أي شيء، هتعمل رعب وبس. ولكن اللي بيحصل إيه بقى؟ بيتخزن الرعب ده، يقوم يؤثر على حياتك ويؤثر على الجذب بتاعك. حلو كده؟ يبقى هتعمل إيه في التمرين الأخير ده؟ 1، الحالة الجسمية والنفسية أنا هتقبلها، ولما تبقى كاتبها وتفكر في عقلك إيه اللي بيتم، هتوقفه أو هتتقبله، خلاص هيهدي الخوف والمشاعر اللي جواك. رقم 2، إيه السلوك؟ حوله من سلوك هروب لسلوك مواجهة أيا كان. ولما هتواجه هتكتشف ان الموضوع طلع ابسط مما تتخيل. يعني احنا كنا مرة، انا كل سنة بعمل رحلات كده بره، بس بقالي فترة مأجلها عشان بنعمل تغيير في السيستم كله ان شاء الله، وانا يمكن مشغول مش متابع معاهم، فانا حاليا بنهدي الدنيا. المهم، فاللي انا اقصده، كنا مرة في رحلة في موريشيوس، وكنا هنعمل زيب لاين اللي هو بنطلع عليه وننزل فوق. كمية الناس اللي كانوا مرعوبين لا تتخيلوهم. فكنا بنقف وتعالى وايه اللي هيحصل؟ يعني اقصى حاجة ممكن تحصل ايه؟ ينسف الرعب ويلا يواجه. هو بيعمله وهو في الهوا بيكتشف ان كل الرعب اللي كان عنده كان كلام فاضي. بس قبل ما يجرب كان عايش في رعب رهيب. بعد ما جرب بقت متعة. جرب تاني تالت، بعد رابع مرة خلاص الخوف بيختفي تماما. يعني انتوا عارفين ان ممكن حد يكون بيسمعني في قرارات مصيرية في حياته، مصيرية ممكن تخلي حياته جنة، ولكنه عشان خايف من شيء تافه، ولا خايف من شيء ايا كان شكلي قدام الناس يقولوا عليا ايه، ضاغط نفسه وكاتم نفسه، بيدمر نفسه، ومش عارف ياخد القرار عشان شوية خوف. فلو قرر يواجه ويقول انا قوي بالله سبحانه وتعالى، والقرار طالما انا شايفه صح، وطالما اللي منعني خوف انا هعمله، هتفاجأ ان كل اللي كنت خايف منه والله اللي هيحصل في الواقع مش هيكمل 20%، 30% من مخاوفك، بس كنت اسير الخوف. وزي ما احنا عارفين دينيا، انما ذلكم الشيطان يخوف اولياء. الشيطان هو اللي بيخوف، اوعى تسميه دين. حلو كده؟ وبالتالي مهم جدا تكون مركز بقى ان احنا في رقم 2 دلوقتي في التمرين. يبقى قلنا المشاعر الجسديه بستشعرها عادي، انا فككت عمليه الخوف خلاص. السلوكيات هحدد بعد كده هعمل ايه من سلوك. ممكن مثلا لو بيجي لك ضيق تنفس، انا هغمض عيني وهتحكم في نفسي، هخليه بطيء. النفس العميق بيهدي. عشان كده كل تدريبات التنمية البشرية قبل ما يعمل التمرين لازم يخليك تعمل نفس عميق، يعني نص دقيقة، دقيقة. النفس العميق اصلا بيخلي الجسم ينفس عن الطاقة السلبية اثناء الزفير،
وانت بتاخد شهيق عميق، زفير عميق، هتلاقي كل الطاقة السلبية بتخرج وبتهدى وجسمك بيريلاكس. حلو. فانت هتحدد ايه السلوك اللي هتعمله، ده رقم 2. رقم 3، ايه الافكار وتتعامل معاها. ساعتها هتقدر تتحكم في عملية الخوف بصورة قوية بإذن الله. خليني بس اخد اسئلة سريعة عشان عايز اوقف البث قبل ما تعدي الساعة بحيث اعرف احفظه. حاضر. زي ما قلت لكم الايميلات اللي انتوا بعتينها انا عمال اقراها يوميا دلوقتي. هنبدأ نتواصل مع الناس عشان هناخد منهم بعض الناس نكلمهم بإذن الله. هم دلوقتي بيقولوا لي الجمعة. طيب خلاص، الجمعة الساعة 11 إن شاء الله هنطلع اللايف اللي جاي بإذن الله، هنكمل عملية الخوف وهناخد بعض الناس على الهوا إن شاء الله يوم الجمعة، يعني بعد بكرة بإذن الرحمن الرحيم إن شاء الله. في بعض الأسئلة، حد بيقول لي احفظ يا حاج. ماشي يا حاج مصطفى، هحفظ يا حاج. حد بيقول لي رحت اتنفست وصدق صرت ريلاكس. حلو جدا جدا. الخوف من الامراض، الخوف، بصوا انا مش هينفع اتكلم عن كل انواع الخوف في اللايف. انا اللايف بدي معلومات يعني شامله عشان تقدر تتعامل انت معها. انا في الكورس متكلم احفظ بس. حاضر، ركزوا معايا. الكورس اللي عاوز يحضره هتطلع على الاكاديميه اللي هي imara-academy www.imara-academy.com، او هتشوف اللينك اللي في البايو، هتخش عليه تلاقي معلومات عن الكورس. انا بتكلم في الكورس عن ايه بقى عشان تبقى عارف، يعني بحكم خبرتي الحمد لله في السيكولوجي، فانا عشان اسهل لك ان انت اللي تقعد تعمل العمليات دي، لا انا مسجل لك التدريبات العمليه كلها. يعني الكورس تقريبا فيه 13 او 14 تدريب عملي بتعمله يوميا. انا يمكن اول مره اعمل في الكورس ده الموضوع ده، ان انا بدي لك المعلومات النظريه وانواع الخوف الرئيسيه اللي عامله مشاكل عند الناس، نتكلم فيها بالتفصيل، ناسفها لك كلها. هتحس براحه رهيبه بعد ما تخلصها. وبعدين هتاخد 14 يوم من العملي، كل يوم الصبح هقول لك يلا اعمل كذا، حط سماعه في ودنك، غمض عينك، اطفي النور، واعمل معايا التمرين رقم 1. تاني يوم اعمل كذا، هات ورقه وقلم، في مذكره معاك هتكتب تدريبات عمليه. اليوم التاني خلصنا كذا، اعمل كذا، بحيث كاني قاعد معاك يوم ورا يوم ورا يوم ورا يوم لغايه ما ننسف الخوف اللي موجود حاليا والهيستوري اللي موجود من الماضي اصلا، عن طريق بقى الهيبنوسيس والطاقه، كله بيتنسف باذن الله. فهيوصلك للي انت عايزه. في حد كاتب الخوف من السياقه، ازاي اواجه الخلل. طيب لا انا مش عايزكم انتوا كاتبين دلوقتي انواع المخاوف. حاضر، انا اللي بيتكلم عن انواع المخاوف انا خلاص قلنا يوم الجمعه ان شاء الله الرحمن هختار من الناس اللي باعتين اسئله في الايميلات، الايميل اللي حطيناه، وهنسمع قصته وهنعمل عملي معاه في الخوف بتاعه باذن الله. الخوف من الحيوانات، حاضر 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 حاضر. الخوف من السياقه، من عدم حصول على وظيفه. حد بيقول لي ايه، خفت من معرفش مين في خطاب الامم المتحده. طيب المهم ربنا يوفقك يا رب يا كوتار. طيب فربنا يا رب يحفظكم ويحميكم من المشاعر الخوف باذن الله. انا حاولت قدر الامكان يكون اللايف ده اكثر افاده ليكوا، سلس وخفيف كده. المره الجايه ان شاء الله الرحمن لما ناخد حد لايف عملي ونتناقش معاه هيبان التطبيق اكتر. ربنا يوفقكم يا رب، طبقوا عشان اسمع اسئلتكم عن اللي خدناه النهارده. اللايف الجاي لو شايف حد من اصدقائك عنده خوف، شير الفايل ده، انا هنزله، هيفضل موجود 24 ساعه على الانستجرام، وبعدين هنزله على اليوتيوب باذن الرحمن. ابعت لاصدقائك واستعدوا يوم الجمعه القادم الساعه 11 مساء لللايف الثاني عن الخوف عشان نتعمق فيه اكتر وننسف اكتر باذن الله. جعل الله كل ايامكم سعاده وروقان ونعيم واستمتاع وامان واطمئنان على الدوام. اراكم بالف خير.